واخا. مساء الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيت عاوتاني نوريكم فطورنا اليوم. هاكي بطاطا لقيتها في البيت. امي كتقطع الدجاج وهذه بصله دايرها كتقلى. نهارين الدجاج شفاره. علاش؟ حيدوا لي الصدر تاع الدجاج شدوه وانا شاريه الطير. بصح؟ عرفينو شوية اللي كاين باش كنشد فيه. شتي ولاد العم علاش كيقلبوا كيديروا من هنا. كنت شاريه دجاجه انا بوحدي ما عمرني مشيت عندوها. قالت لكم امي شرات الدجاجة وما لقاش الصدر ديال الدجاج. وا شوف بنادم ما طرا ديال شي واحد ما دار ليها. شوف بصراحة هادشي اللي كيبان ليا ماشي تليلي. نص فيه خلاو نسحبو العشان. كاين بزاف اش فلوس والله ترجع لي العطا. وراه كان عليك قبل ما تقطعي الدجاج خليه كما هو. ترديه ليه ديك الساعة تقولي لي اش هادشي. شوفي الجناوح هزوهم عا من عندهم دوك المقطعين دوك اللي كيبيعوا. ها ويلي خاصني نرجع ليه دروك. كذا كره غير هما ليه. ها يا كاش هادشي. ها طيب شاريهم خلصاهم عبور وشدوا لي الصدر. ويلي حي. ها وراه ما كانش عليك هما ديري في الماء بصح نيت هادشي. ما درتو في الماء درتو بالغسله ماني خايفة منه. شفارين عمرني مشيت عندهم. شافوني برانيه. وعلاش ما تمشي عند هذاك عبد الرحمن كنمشيو عنده دايما؟ اش بغيتيني نوكل حماقيه دابا ولا شنو؟ انا غنمشي نوكل جده. انا جيت عند جده باش نوكلها الفطور. كان المغرب شي ساعة يمكن. قلت لكم ان جبت ليها فطور ديالها حقاش هي مريضه وما صايماش. المهم انا كنت كنهضر شوية طلعت لي بنتي، طلعت الفوق السطح وكطول من الدروج صافي. المهم هي جده انا جبت ليها فطور نعطيها تفطر. هي مسكينه مريضه و صافي. ودارت فيها قزبور درت فيها مطيشه. حنية. صافي هي هذه حناية. حنية. حناية. حنية. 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 نعسك حناية. كنوحل انا في النعاس ديالي باش كنوحل. ربي. شوفوا ليك الغطا كي كان. صافي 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 صافي. هاني جيت وكلتها وجيت. نقول لك عطيها كاس هاتي وما قالت لي ديه. هذا نعست، هذا ما عرفتش تبيت نوض. هاد شارج بان طالع على راسو كوردو. خاصك تسنى دار شوية تاني، دوكا هي مازال عيانه. تعطيها اتاي.